اليوم سوف نقدم لكم في حصتنا قصة الشاب الجزائري الباحث عن الحب، والذي يزعم أنه وجده في مواقع التواصل الاجتماعي. انا وسميتي محمد، المعروف بموح بالنسبة للاصدقاء تاوعي. الحاجة اللي معروف بها c'est que انا فاشل في الامور العاطفيه. في البداية l'amour بالنسبة ليا c'était pas une question de possession، c'est-à-dire كنت نبغي فتيات من البعيد بلا ما نقول لهم. après مع الوقت حسيت بلي كاين نقص في حياتي. واحد الليلة كنت نحوس في موقع التواصل الاجتماعي الازرق فيسبوك، تلاقيت فتاة احلامي واللي تكمل لي حياتي، كل شيء فيها عجبني، عشقتها قبل ما نشوفها في la vraie vie. اليوم هو النهار اللي فيه غادي نشوفها، et la vérité راني مستريسي بزاف. بغيتها بغيتها خوتي بغيتها. مراد. انت فيفي؟ Oui. Faux profil، انت faux profil. مراد. Pas ici, monsieur. Monsieur, c'est quoi ça؟ Viol. Viol, monsieur, mesdames et messieurs, viol. Bon, à partir d'un certain âge, Gabrina, c'est normal, c'est l'amour. C'est l'amour. C'est l'amour. La première chose اللي غادي تروماركيها كي غادي تولي تبغي، استغفر الله، هي انه les goûts تاعك غادي يتبدلوا. Par exemple les goûts musicaux، بكري كنت تسمع صوالح normal genre ديابلو، سميني ديابلو. Mais après مور ما تولي تبغي، استغفر الله، les goûts تاعك غادي يتبدلوا شوية شوية بزاف. عمري ده احنا الاتنين قلبي واحد. هذا عبد الحليم الزاهر، la voix تاعها très sensible. عمري قلبي قلبي في الدقة الواحد. اوه، je peux pas faire comme lui. C'est pas grave اذا les goûts تاعك تبدلوا، كاع على بالنا بلي les goûts, les couleurs, ça se discute pas, ça se mange. Mais par contre هادو les goûts musicaux تاعك جدد faut يقعدوا بينك وبين روحك، faut pas صحابك يعرفوا tes nouveaux goûts musicaux. Voilà. فؤاد هاك اسمع هذه الموسيقى الجديدة. عمري عمري ما اتعودت تبقى معايا. يا مشيخنا هذا. فؤاد c'est mes nouveaux goûts musicaux. فؤاد فؤاد c'est mes nouveaux musicaux. فؤاد اما problème هذا الحب انا parce que بويا راه هنا faut نهضر بشوي. Problème لدرجة انك ما تبقاش تقول للناس باللي راني نبغي، استغفر الله، يضحكوا عليك تحسب راك دير في stand-up. ايوا مراد. واخا راني نبغي على بالك. Darkness, my old friend. خاطر كاين شي عباد كي تسقسيهم تقول له حافظ est-ce que راك تبغي، يقول لك ها انا ما نبغيش، انا ما نبغيش، الحب للمخنثين. Mais t'inquiète pas, même هو مخنث. عمري ده احنا الاتنين قلبي واحد. راك تعشق. انا لا لا ماشي انا اللي نسمع في هذا الغناء، لا c'est parce que ال PC تفورماطاي راه يعطيك الغناء كيما هكا وحده. هبل، هيا احشم على روحك يا راك كبير. هاد الشناوه ما يربوش ولادهم. اعترف اسيدي اعترف، خلي الحب ينتشر، parce que كي ينتشر الحب تنتشر السعادة، كي تنتشر السعادة المجتمع يكون سعيد وانا تعيس. لانني célibataire من l'an 2009. شو c'était des beaux souvenirs. هذا problème، هذا problème لازم الدولة الجزائرية تاخذه بعين الاعتبار. احنا مهمشين عاطفيا، يعني يشوفوا les couples برا يتمشوا يديروا les câlins، وحنا عينينا تشوف ربي يبغي. لا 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 لا، problème تاع courage، plus précisément problème تاع vocabulaire. Parce que même كي تبغي تسيي تروح تهضر مع كاش فتاة جميلة ما عندكش les vocabulaires. Tout d'abord قرا dictionnaire تاعك، argumenter, articuler yourself، après روح، ما تروحش هكا. اسمع اسمع، روح قبرها هذيك، روح قبرها. اصبر اصبر اصبر، قول هذه الكلمة. Je t'aime à folie. Je t'aime à la folie البغل. A few moments later. ها هو التلميذ تاعك يا ترى اش درت فيها؟ تعطيني ما تعطينيش numéro. Moins 6, moins 6، ها moins 6. شريكي اذا ما كانش عندك شي تقول ما تروحش، même si que c'est la femme de tes rêves راه فايت عليك كيما هكا. ها سيلينا غوميز، اذا ما كانش عندك شي تقول ما تروحش. انا سيتها وانا نقول لكم je vous conseille mes frères et mes sœurs. السلام عليكم. شغل كنت فايت كيما هكا شفتك و شغل مع مراد متشرفين. When he opens his arms and holds you close tonight. عندي 200,000 abonnés في اليوتيوب. OK. Et aussi ça marche pas بالنسبة ليا parce que ما نعرفش نكذب، ماشي ما نبغيش نكذب، attention، ما نعرفش نكذب. Je suis pas crédible كي نكذب. كيما على بالك حنا عندنا بزاف الرزق، عليها شرينا الوطا، طيارات، دراهم، même صاروخ، خدموا لنا صاروخ كيما قلت لك. Allez oui توم كروز. بابا عندها 206. 206 خضراء. الكذب c'est important في الحياة العاطفية تاع les couples، parce que كي تهضر معاها وتبقى تكذب، y a des sujets de discussion. الو عمري، واه كي راكي دايره؟ ابو شويه، ça va، راني شوية عيان، بلا درت opération تاع l'appendice، تلاقوا فيا خمسة تاع les appendices، تلاقوا فيا زوج قلوب تاني، قلت لهم حبسوا حبسوا، القلب الاول خلوه لي والقلب الزوج عطوه لنورهان. يعني كي ما تعرفش تكذب يعني y a pas de sujet. الو، واه ça va ça va، لاباس الحمد لله، وانتي؟ الحمد لله الحمد لله. ايا bonne nuit bonne nuit. اذا وصلنا فات على فيديو دي عجبتك دير j'aime. Voilà, c'est sympa, merci beaucoup. ما تنساش تابونا في la chaîne YouTube, c'est très important pour la santé. Et oui، على بالي بلي عندي بزاف ما درتش les vidéos، ça c'est parce que كنت لاهي مع القراية و داكشي، كما على بالكم يوتيوب ما يوكلش وما فيش un avenir، donc c'est pour ça كنت لاهي مع قرايتي، كنت حاط راسي فيها، c'est pour ça, voilà. لا ما بلعتش، لا، يعني le plus important, c'est la participation.